يا الله يا الله إلى من نشتكي وأنت العليم القادر أم بمن نستنصر وأنت الولي الناصر أم بمن نستعين وأنت القوي القاهر من الذي يغفر الذنب وأنت الرحيم الغافر من الذي يجبر كسرنا وأنت للقلوب جابر كيف نخيب وأنت أملنا يا من يلجأ إليه الخائفون ربنا الله سبحانك يا منقذ الغرقى يا منجي الهلكى ضاقت بنا الرحاب إلا رحابك أغلقت الأبواب كلها إلا بابك أغلقت الأبواب كلها إلا بابك أغلقت الأبواب كلها إلا بابك يا معاذ العائذين يا أمان الخائفين أنت الرجاء إذا انقطع الرجاء أنت المستعان إذا عظم البلاء أنت الملجأ في الشدة والرخاء.